السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم مش نعملوا مع بعضنا سلطة روز بنينة برشا، تجي كمقبلات في الفطور في العشاء، تجي حاجة بنينة برشا. وكما تشوفوا كل كعبة وحدها ومشخشخ بالخضرة والتن. به كيفاش باش نعملوا سلطة الروز نتاعنا؟ هذه خذيت ماء، توا باش نصب فيه الروز. انا استعملت بسمتي، تنجم تستعمل الروز الابيض، تنجم تستعمل الروز الاصفر اللي تحب انت. به خذيت الروز وقعدت نغسل فيه بالباهي باش نحي منه نشا. هذه l'astuce اللي يخليه ما يتلصقش من بعد، تجي كل كعبه وحدها، يجي فارق كل وحده كل كعيبه وحدها. به تغسلوا برشا مرات، 3 4 مرات حتى تتحصل على ما كيف ما هكايا transparent. باهي تويكا باش ناخذوا الاناء اللي باش نطيبوا فيه الروز، ونعمل على كل كيله روز كيلتين ونص ماء. يعني انا استعملت كاس دورالكس روز pour deux personnes، لزوز اشخاص، استعملت عليهم كاسين ونص ماء. باهي تو باش نزيد شوية زيت زيتونه ومغرفه صغيرة ملح، ونحط الروز الماء نتاعي عفوا حتى كشي يقلب الغلوه يولي يغلي. من بعديك باش نحط الروز نتاعي اللي انا غسلته مليح. به بعد ما طاب الروز نتاعي وانا باش نحطه في صفيه ونغسله بالباهي تحت الماء. علاش؟ باش حتى نشا اللي بعد ما طاب يتنحى كي نغسله. باهي ومن بعديك استقطرته مليح، زدته شوية تن، شوية قرن فلفل اخضر، كعيبه طماطم قطعتهم هكايا فيهم مليح صغيرات، وبعديك زدتوا شوية معدنوس، كعيبه عظام طايبه، ولكم حرية الاختيار، تنجموا تزيدوا زيتون كحل، زيتون اخضر، تزيدوا اللي تحبوا انتوما، معناها maïs، كبار اللي تحبوا انتوما. زدتوا شوية فلفل كحل، الملح هو déjà في وسط التن ملح وهو ملح من الاول، تحبوا تزيدوا زيدوا، كل واحد له حرية الاختيار. وفوحت بشوية زيت زيتونه، فما شكون يفوح بزيت التن، انا نشوفه مش صحي. تويكا سلطتنا حضرت، ان شاء الله تعجبكم، نتمنى تشتركوا معنا.